هذا سؤال موجه للمغاربة والجزائريين بالخصوص، بغيت جواب يكون صريح ومقنع وبلا فتنة، الله يجازيكم بخير. علاش الجهة ديال المملكة المغربية الشريفة ديما عامرة ما شاء الله، والرواج وال circulation ديال الواطا والناس غادية جاية تبارك الله ما شاء الله، عكس الجهة ديال الجزائر الدعوة خاوية، دعوه ما كتعجبش الخوت كما راكم تشوفوا. باش ما تقولش راني نكذب عليكم، ولا الصورة امامكم، شوفوا الجهة ديال المملكة المغربية الشريفة مع الجهة ديال الجزائر، الصراحة فرق شاسع ولا مجال للمقارنه. وهذا الشيء كامل كيرجع للسياسة الراشدة ديال سيدنا الله ينصرو ويشافيه ويعافيه. وبهذه السياسة المغرب غادي مزيان ما شاء الله، رياضيا وثقافيا ودبلوماسيا وسياسيا في جميع المجالات، وعلى رأسهم قضية الصحراء المغربية. الحمد لله الصحراء كانت مغربية وستبقى مغربية إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وخا الجيران عياو ما يجريو، وفي الأمم المتحدة وأكثر من 50 سنة هما كيجريو باش يقسموا لنا بلادنا، وخسروا أكثر من 500 مليار دولار خسروا على البوليزاريو، وكيجريو باش يقسموا لنا بلادنا، وفي الآخر كل شيء مشى في مهب الريح والمغرب انتصر الحمد لله، اللهم لك الحمد. ودابا خصنا نضربوا الحديد محدو سخون ونفتحوا الملف ديال الصحراء الشرقية المغربية، أو نرجعوا بلادنا كاملة إن شاء الله في القريب العاجل. وديما شعارنا الخالد الله الوطن الملك.